سبحان الله الأبدي الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله رافع السماوات بغير عمد. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله الذي لم يلد. سبحان الله الأبدي الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله رافع السماوات بغير عمد. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله الذي لم يلد. سبحان الله الأبدي الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله رافع السماوات بغير عمد. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله الذي لم يلد. سبحان الله الأبدي الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله رافع السماوات بغير عمد. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله الذي لم يلد. سبحان الله الأبدي الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله رافع السماوات بغير عمد. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله الذي لم يلد. سبحان الله الأبدي الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله رافع السماوات بغير عمد. سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. سبحان الله الذي لم يلد. سبحان الله الأبدي الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الفرد الصمد. سبحان الله رافع السماوات بغير عمد. سبحان الله
الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الله الذي لم يلد سبحان الله الأبدي الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله رافع السماوات بغير عمد سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الله الذي لم يلد سبحان الله الأبدي الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله رافع السماوات بغير عمد سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الله الذي لم يلد سبحان الله الأبدي الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله رافع السماوات بغير عمد سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الله الذي لم يلد سبحان الله الأبدي الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله رافع السماوات بغير عمد سبحان الله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان الله الذي لم يلد